استاذ احمد السلام عليكم، عامل ايه؟ اخبار؟ عايشنا والله. عايزك تحلق معتصم كده بقى حلقه حلوه كده على مزاجك. خش كده عشان لك بس يا عسل. ارجع يلا. عامل ايه يا باشا؟ هلا يا باشا. اخبارك؟ الحمد لله. عايزك بقى تعمل لك بقى تخفلي الجنان دي خالص، تمام؟ الدرجه اللي ازيك يا شيخ علي؟ والله ما خدتش بالك من دلوقتي. عامل ايه؟ صوت ضايق. تدرج لي بقى الجناب كده كويس ماشي، وتعمل لي خطين الناحيه دي خطين الناحيه دي كده، وتروق على الواد. يعني عندي فرح النهارده. استنى يا عم ايه يا شيخ علي فين؟ يعني الواد انت دخلت لقيت الواد ابني قاعد يحلق، وانا طول عمري بجيبه بيحلق الحلقه اللي هي ترضي ربنا وترضي النبي عليه الصلاه والسلام. لا اما يحلق شعره كله زي بعضه، لا اما بيشيله كله زي بعضه. اول ما لقيت بتقول لي الاسطى احمد عشان ما انت عارف ان احنا عندنا فرح يعمل له خطين، طب ما يعمل له نجمه هنا كمان بقى، ويعمل له نجمه الناحيه دي، او يديله اول حرفين من اسمه هنا واول حرفين من اسمه هنا، زي ما احنا بنمشي في الشوارع وبقينا نشوف الشباب ولا حول ولا قوه الا بالله. يا عم صالح، الحلقه اللي انت بتتكلم عليها دي اولا اسمها في الاسلام القزع، والنبي عليه الصلاة والسلام يعيد نهى عن القزع، أن يحلق الإنسان بعض رأسه ويترك البعض الآخر. ده غير إن فيها تشبه بالكافرين. يا إخوانا إحنا بقينا ليه نقلد الغرب في كل حاجة؟ ليه بنقلد الغرب؟ يا ريتنا بنقلد الغرب في التكنولوجيا وفي التقدم العلمي بتاعهم وفي الكلام اللي هم خدوه أصلا مننا والحضارة اللي هم خدوها مننا. بقينا نقلد الغرب في البنطلون المقطع، وبنقلد الغرب في السلسله اللي بنلبسها في رقبتنا، وبنقلد الغرب في الاسوره اللي بنلبسها في ايدينا، وبنقلد الغرب دلوقتي في حلقه الراس. تلاقي الشاب زي ده ما شاء الله ماشي وحلقته ما ترضيش ربنا ابدا، ولا حتى شكله حلو فيها، يعني من كل الجهات. لا يا عم صالح، اذا كنت بتجيب ابنك بعد كده تمام، سواء في فرح او ما فيش فرح، فخش للحلاق كده قول له انا عايز ابني يحلق حلقه ترضى ربنا، يبقى مظهره كده مظهر مسلم، لما حد يشوفه ماشي في اي شارع يبقاش عارف ان الولد ده مسلم. لكن تخيل لو واحد من الشباب اللي بيحلق كده وبيعمل خطين، هما فين الابهات يا عم صالح؟ لما يكون انت بتقول كده ابنك ده هيطلع ازاي متربي على الدين صح؟ لما يكون الاب بنفسه سايب ابنه يحلق اللي هو عايزه بالطريقه دي، وسايب ابنه يلبس المقطع زي ما هو عايز، وسايب وبيربي ابنه على ان الحلقه دي هي الموضه والكلام ده كله، سواء داخل علينا عيد او داخل علينا فرح. مش كده يا عم صالح، احنا لازم الشاب المسلم يبقى مظهره مظهر ايه؟ مظهر مسلم. ومعلش بقى يا استاذ احمد انا هلوم عليك انت كمان. ليه؟ لان ربنا سبحانه وتعالى قال في القران الكريم وتعاونوا على البر والتقوى ولا تعاونوا على الاثم والعدوان. يعني معلش اعذرني، الحلاق اللي بيساعد الشباب او الاطفال الصغيره انهم يحلقوا الحلقات دي فلوسه فيها شيء من الحرام. ليه؟ لانه تعاون على الاثم والعدوان، والله عز وجل قال وتعاونوا على البر والتقوى ولا تعاونوا